القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. يا أيها الإنسان ما أعجب شأنك، يخلقك الله من نطفة من ماء مهين، وما كنت شيئا ولا كان لك ثقل، حتى إذا سواك وعدلك، خلقك فسواك فعدلك، ومشيت بين برديك، وكان للأرض منك وئيد وثقل، تكبرت على مولاك وسيدك. من القصص التي مرت بي في أثناء سفري للدعوة أن كنا في سفينة باخرة كبيرة 12 طابق، فصلينا صلاة الفجر في جماعة في صالة، فمر بنا أحد الملحدين من تلك البلاد ومعظمهم ملاحدة، فكأنه استوقفه أمرنا وأراد أن يسدي إلينا نصيحة. بعد أن انتهينا من الصلاة جاء وجلس بكل أدب وقال: أنا يعني أحترم دينكم وأحترم أمركم، ولكن لي رغبة أن أتكلم معكم، فهل تسمحوا لي؟ قلنا: تفضل. فنصحنا يعني على حسب ظنه أن الإنسان أعلى شأن في الدنيا كلها، فلما تضعون جبهتكم لشيء آخر لا ترونه؟ فقلت للمترجم، وكان يحسن الفنلندية مثله، قل له: نحن نضع جبهتنا للذي خلقنا وصورنا وأعطانا السمع والبصر. فقال: ما أحد صنع. قلت: من صنعك أنت؟ من خلقك؟ فقال: أمي. قلت: أمك ما تستطيع، هل أدخلت أصابعها لتسوي بنانك ولتصنع عينيك وأذنيك؟ ثم تكلمت معه حول هذا، وأن الذي خلقنا وخلق الكون كله، وألجأته إلى الأمور العقلية. قلت له: هذه الباخرة 12 طابق، لو أنك قيل لك أو قيل لي أنها وجدت ذات يوم هكذا من غير صانع لها، قلت لها: كم استغرقت؟ قال: أنا لا أعرف، لكن سنوات. قلت: لو قال لك أحد أن وجدتها في الصباح هكذا أتصدق؟ قال: لا. قلت: وتريد أن أصدق أن هذا الكون البديع العجيب، السماوات والأراضين والشمس التي تشرق وتغرب من غير أن تتأخر بلايين السنين للحظة واحدة، أنها هكذا وجدت؟ فها هنا استسلم قليلا وقال: لا شك أن هناك قوة فوق البشر. قلت: هذه التي تحكي عنها هي التي نحن أن نسميها، هذه القوة هي قوة الله، وهو الله ربي وربك. فكأنه نزل درجة، فقال: يعني ومحمد ألا تعبدونه؟ يعني أنتم وأنتم تضعون جبهتكم ألا تسجدون لمحمد؟ قلت له: لا، نحن لا نعبد محمدا. قال: يعني هو بشر مثلك؟ قلت: نعم. قل له: أصبت الصواب، محمد صلى الله عليه وسلم بشر مثلي تماما من حيث البشرية، له عينان ولي عينان، وله أذنان لي أذنان، لم يكن له 5 أرجل ولا هو بشر مثلي. لكن قال: يعني في الدرجة. قلت له: لا، الدرجة تختلف، كما أنك أنت تشتغل فين؟ قال: في شركة. قلت: أنت والمدير نفس الدرجة؟ قال: لا، هو أعلى. قلت: يعني أعلى يعني عنده 5 أعين ورجل و6 أرجل؟ قال: لا. قلت: فكذلك رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم أعلى درجة من البشر كلها، لأن الله اصطفاه لإرساله لنا. أما البشرية فهو بشر، فلا نعبده ولا نعبد إلا الله. ثم كان بيني وبينه كلام
نزل درجة وقال لما منعتم الخمر والخمر شيء طيب؟ قال وأنا قرأت في التاريخ أن العرب كانت تحب الخمر فلماذا منعتم وحرمتم؟ قلت في هذه البلاد، قلت لا، أولا خلينا نتفق على الأصول. الأصل أن الله خلقك، والأصل أنك لم تخلق عبثا، خلقت لتعبده ولكي تعرف عبادته أرسل لك رسولا اسمه محمد صلى الله عليه وسلم، وأرسل رسلا آخرين قبله. هذه أصول لابد منها. نرجع إلى التفاصيل شيئا فشيئا. الخمر أنتم لما حرمتموه على سائق السيارات؟ قلت أنا أسافر في هذه البلاد وتستوقفنا الشرطة، شرطة المرور بعض المرات، فتتأكد من السائق بنفخ آلة يتبينون من خلالها أنه ليس بسكران، فإن وجدوا فيه السكر عاقبوه عقابا شديدا. قال نعم. قلت فلماذا منعتم؟ قال لأن هذا السائق يؤذي الآخرين. قلت عرفت الآن الجواب؟ أنتم لكم دولة هنا تحكم فيما بين، والله له الأرض كله، وهناك أماكن ما في دول، فالله وضع قانونا يحمي الناس من شر هذا. وسبحان الله أيها الإخوة الكرام، وأنا في أثناء الكلام جاء صاحب له سكران، كان في غرفة واحدة يبحث عنه فوجده فهاجم علينا وسب وجدع فما كان منه إلا أن أمسكه هو بنفسه وأرجعه إلى غرفته وجاء يعتذر لنا. فقلت له ما بال صاحبك؟ قال كان سكران. قلت يعني ماذا فعل؟ يعني ماذا سكران؟ يعني ضربوه؟ قال لا، شرب خمر. قلت الخمر كويس طيب الآن؟ قال لا ليس. قلت إذن عرفت حكمة الله في منع الخمر وتحريمه. وهكذا قلت له الآن أنت أتيت لتنصحنا، نحن ننصحك، أنت تسلم لله قبل أن يتوفاك، وإذا أبيت فأقر لي يوم القيامة أنني كلمتك ودعوتك إليه. فقال يعني أنا كلامك اقتنعت به لكن يحتاج مني إلى وقت. وهكذا أيها الإخوة الكرام الدعوة إلى الله لهذا الجنس من البشر ضرورية، وهذه مسؤوليتنا إن شاء الله. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضى، وجزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.